السلام عليكم الاخوان، هانتوما المارد الاصفر. شوف، عندك 2500 درهم، احسن خيار اللي تقدر تاخذ في السوق المغربية هو هذا. شوف، يكذب عليك الكذاب يقول لك ب 2500 درهم راه كاينه شي حاجة احسن من هذا الهاتف الجميل. شوف، انا هنا تندوي لك على مواصفات مزيانه وفي نفس الوقت système مزيان. راه شوف، المواصفات المزيانه النص ديال التليفون وال système النص ديال التليفون. راه تقدر تعطيني تليفون ناضي ولكن فيه système عيان عامر ب les lags وثقيل ديال بصح. فهنا انت التليفون تتولي بحال شريتي تليفون ديال 2500 درهم، تتولي بحال شريتي تليفون ديال 1000 درهم. علاش؟ ال système ثقيل. فهنا الاخوان، هذا التليفون هذا المفروض انه تيقدم لنا هاد التجميعه هذه، تيعطينا مواصفات مزيانه في نفس الوقت. الاخوان، ال système ديال شركة ريلمي من احسن الانظمة اللي كاينه في السوق المغربيه. حنا كاملين تنعرفوا انهم كاملين خدامين بالاندرويد، ولكن كاينه واحد الحاجة تتحط فوق ذاك الاندرويد، واجهه التشغيل ولا واجهه المستخدم. هذه الاخوان، كاينه الواجهات المستخدمة اللي مزيانه وكاينه اللي عامرة مشاكل ديال بصح. بلا ما نذكروا الاسماء، هذه الاخوان من افضل الانظمة ديال الاندرويد اللي تقدر تخدم بها في حياتك كامله. تليفون خفيف ما تيلاقيش، ويعني ال système ديالو فيه ميزات خفاف ظراف. هذا الاخوان، هذا التليفون هذا اللي تنشكر في ال système ديالو. تقدر تبدا تقول راه 100% غيكون المواصفات ناقصين، لا بالعكس، المواصفات هنا ايضا مخيرين. حنا الاخوان هنا تندويو على سناب دراغون 695 5G. هذا الاخوان التليفون 5G من طبيعة الحال. تندويو على 120 هرتز في الشاشه، تندويو على 64 ميجا بكسل في الكاميرا، 5000 ملي امبير في ال batterie، 8 جيجا في la RAM، 128 جيجا في stockage. هادو كاملين المواصفات مخيرة الاخوان في الهاتف ديال الريلمي 9 برو. هذا التليفون الاخوان المفروض انه تيسوى اكثر من 3000 درهم. هذا المشعشع غادي تاخذه فقط ب 2499 درهم. 2499 درهم غتاخذ هذا الهاتف هذا الجميل اللي تيجي بجميع المستلزمات، كلشي غتاخذ التليفون ديالك ما فيهش غير les cadeaux من هذا المشعشع. غندوزو لهذا العملاق هذا اللي المفروض انه فوق منه بشويه. اسوء حاجة في هذا التليفون هي السميه. جملة مفيده، اسمع معايا مزيان: ريلمي 9 برو بلس 5G. اللهم بارك. هذا الاخوان 9 برو بلس حتى هو 5G كما تشوفوا. كمواصفات السعر الكريم، عندنا هنا واحد المستشعر الناضي ديال بصح، سوني IMX 766. هذا مستشعر الناضي ديال بصح كاين في الهواتف ال flagship. عندنا ال processeur هنا ميدياتيك دايمنسيتي 920 5G. chargeur الاخوان هنا، التليفون حطو ضرب دويره ورجع تلقاه تشارجا 60 واط. عندك هنا 90 هرتز مع شاشة AMOLED كما تشوفوا هنا، ومن طبيعة الحال عندك 8 جيجا في la RAM، 256 جيجا في stockage. الثمن ديال هذا الاخوان، عام قبل هذه ولا قل من عام كنا تنبيعوه ب 4600 درهم. حاليا الثمن ديالو فقط 3450 درهم. غادي تاخذ هاد المواصفات هادو كاملين 3450 درهم. الوهله الاولى غادي يبدا تقول هاد التليفونات راه ديال برا ماشي ديال الشركه، ولكن نزيد نفاجئك المعلم، هادو الاخوان ديال الشركه، يعني بعام ديال ال garantie ديال الشركه، بحالو بحال التليفونات اللي كاينه في السوق المغربيه، يعني اللي كتجي بالضمان. فكما قلت الاخوان، هادو من احسن الهواتف اللي تقدر تاخذ بهاد الاثمنه هادو. يعني الا جينا دابا نشوفوا مثلا الهواتف اللي كاينه ب 2500 درهم، غادي نلقاو هذا من افضل الاختيارات. جينا نلقاو التليفونات ديال 3450 درهم، غادي نلقاو هذا ايضا من افضل الاختيارات. نزيدكم واحد الحاجه، التليفونات المنافسة لهادو تيجيو بلا chargeur. هنا الاخوان كما قلنا عندك كلشي من غير les cadeaux من عند المشعشع. الاخوان، عندنا هنا واحد الكمية يعني جد محترمه، ماشي كبيرة بزاف، كمية قليله في هاد الهواتف هادو بجوج في ال série ديال 9، تقريبا اخر série عند الشركة ديال الريلمي. الاخوان، عندي لكم واحد السؤال: واش عاجبكم نبقاو نصوروا في هذا الوقت هادي، يعني تكونوا سادين المحل تيكون الكلام شويه، ولا نتوما عزيز عليكم الزحام هز حطوا داك الشيء كامل؟ المهم الاخوان، خليو لي في التعليقات الا كان عاجبكم بحال هذا الجو هذا ال calme والهدوء نبداو نصوروا فيه. عاجبكم الضجيج ديال المحل والصوت ديال الشارع وكذا، مرحبا، ما كانش غير المشكل. تحية لكم وتبارك الله عليكم.